السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كويزين يسرى. اليوم فيديو جديد، وصفة جديدة وسهلة في التحضير، مكوناتها بساط، سهلة بزاف، مكوناتها بساط. بيني طونات بيني. عندي هنا 3 كيسان ونص ديال الفورص، طحين ابيض مزيان رطب، ما عرفوش الطحين الابيض المزيان. 3 كيسان ونص، 3 كيسان ونص بكاس العنبه. هادو نص كاس ديال الحليب، نص كاس الحليب، كاس العنبه اللي كلشي كيعبر به. عندي هنا بيضه واحده، عندي هنايا 3 المعالق ديال السكر كبار، انا نعاود نعبرهم قدامكم. عندي هنايا 3 المعالق ديال الزبده مذوبه، 3 المعالق حتى هي. وعندي هنا خميره فوريه ديال الخبز، ها هي غنضرب لها حتى هي معلقه كبيره متوسطه، ماشي معلقه كبيره، معلقه كبيره متوسطه. ها انتم شوفوا معايا. وعندي هنايا معلقه كبيره ديال الحليب غبره، واخا انا غادا ندير الحليب سائل، غندير حليب غبره كيجي لذيذ بنين بزاف، كيجي في اي وصفه، في عجينه البيتزا، في اي وصفه كيجي زوين لذيذ. المهم انا ندير معلقه واحده ديال حليب غبره، ونديرو قبصه الملح. ودابا غادا ندوز المقادير. غادا ندير هنايا، تبعوا المقادير. غندير هنايا قبصه الملح، هاهي على حسب الطحين، قبصه ديال الملح. وغادا ندير السكر، غندير هنا معلقه كبيره ديال الحليب غبره. وغادا ندير هنا معلقه، ها 3 المعالق ديال السكر، انا غنعاود نعبرهم قدام. 3 المعالق، معلقه واحد، جوج، 3. وغادي ندوز نخلط الخليط مزيان، نخلطو مع السكر، الملحه، الطحين والحليب غبره. نتوما شوفوا معايا، غادي نخلطهم بوحدهم. هكايا ندوزو نحضرو دابا. نحضرو نص كاس ديال الحليب دافي، ميكونش بارد، ميكونش سخون بزاف، ما يكونش بارد، يكون دافي. نص كاس ديال الحليب دافي. غنزيدو عليه خميره فوريه ديال الخبز، ها هي شوفوا معايا البنات، خميره. وغادي نزيدو 3 الملاعق ديال الزبده مذوبه، 3 الملاعق، شوفوا معايا، 1، 3 الملاعق ديال الزبده مذوبه. وغادي ندوزو نرميو هاد البيضه، تكون درجه ديال الحراره ديال المطبخ، ما تكونش من الثلاجه. غادي نمزجو هادشي مزيان. هيا نمزجو مزيان، والحليب يكون سخون، ما يكونش بارد وما يكونش سخون بزاف، يكون دافي باش كتفاعل الخميره ديالها. شفتوا كيفاش كيجي؟ في الاول ما نديروش يدينا، نديرو غير شي بلاستيكيه ولا معلقه بحال هكايا، باش العجينه في الاول كتبقى تلصق. نخلطوها مزيان بحال هكذا، عاد نكملو
يدينا في الاول ضروري كتلاصق يدينا وداكشي. شوفوا معايا البنات، عجنوها مزيان دلكوها بحال هكذايا. شوفوا معايا كنزيدو نحيدوها من هنا حيت في الاول كتكون شويه مطلوقه، كنحيدوها من هنايا وكنحطوها فوق من هذا الطاوله هذه. كندلكوها شويه واحد 5 دقائق، واحد 5 دقائق ولا المهم شويه 5 دقائق ولا 6 دقائق كذا مزيان. وكننزلوها على هاد الطاوله على هاد الطاسه وكنغطيوها وكنخليها مده ديال ساعه ونص حتى ساعتين حتى تختمر مزيان. كنحطوها في نجنبوها في واحد الجهه دافيه ماشي تكون بارده ولا شي حاجه باش دغيا كتخمر. وديك الساعه نشوف نهضر معكم. ها هي بعد ما كندلكوها شوفوا كي كتجي معايا. كندهنو واحد شويه ديال الزيت ولا الزبده ولا شويه الزيت كندهنوها بحال هكذا وكننزلوها على جنب وكنغطيوها مزيان وكنخليوها مده ديال ساعه ونص حتى لساعتين وتخمر تخمر مزيان كتطلق مزيان. نشوفوا معايا حتى تتفاعل مزيان وكتخمر ونعاود ديك الساعه نوريها وتشوفوها معايا. كنديروا لها بلاستيكه بحال هكذا وكننزلوا عليها شي فوطه شي حاجه كنخليوها واحد المده ديال ساعه ونص حتى ساعتين. هكايا ماشي مكترقوش بزاف شي 2 سنتيم. هانتوما كتخمر ساعه ونص نعاودو نديرو لها بحال هكا بالكلاك هكا ونقطعو بحال هكذا بحال هكذا ونعاودو عاوتاني نجمعو داك العجين بحال هكذا. مكنرقوهاش بزاف نخليوها شويه نقطعوها بحال هاد الشكل. كنعاودو عاوتاني نخليو العجينه شويه اللي غتشد بحال شكل هادي. كنعاودو نديرو فيها هادي بقله كبيره هادي. نشوف ندير هذا البنات وسطاني حتى اخر عندي كبير شويه. هذه كنعاود نقطعها بحال هكذا. شوفوا معايا البنات كيفاش كتبان لكم ولا اي حاجه عندكم صغير بحال هكا اي حاجه انا عندي ديال الحلوه قطعت بها ونعاود عاوتاني نجمعو العجين. هذه ملي كنقطعوها كنخليوها على جنب. شوفوا نخليوها ترتاح شويه بما كملنا ونعاودو عاوتاني نقطعو. شوف هانتوما بيني حقيق بيني يا البنات حقيق طونات خير. انا عندي هذه قطعت بهذه ندير حتى كبيره ما تقطعاتش ونقطعو بهذه البنات قطعات الحرش. شوفي كتجي كامله غزاله.
شوفوا البنات دابا كي جات طونات لذيذه غزاله البنات، غتعجبكم يجربوها غتعجبكم. بغيتو ديروا الشوكولاط ديروا، انا دايره الشوكولاط هنايا فيه شويه ديال اللوز، ولا بغيتو ديروا غير بالعسل فقط ولا سكر كلاصي اللي عندكم ديروه اللي يعجبكم. كيفاش كتجي غزاله البنات غتعجبكم فن، غيجربوها. واش تعسلوها في العسل، عسلوها في العسل كتجي زوينه كتجي غزاله. اللي عندكم تزيين ديروه. وبالصحه والراحه. فيديو قادم ان شاء الله.